أنا أقرأ برواية خلف الله عن سليم عن حمزة الكوفي ما شاء الله من طريق ابن مقسم من كتاب جامع البيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى. الله أكبر. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الله الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. الله أكبر. ادخلوا الجنة. ما شاء الله. اللهم ارزقنا. آمين. ادخلوا الجنة إن شاء الله. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. الله إن شاء الله. لا إله إلا الله. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. الله وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين. وأنتم فيها يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. ما شاء الله. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. ادخلوا الجنة. ما شاء الله. ادخلوا الجنة
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب يطاف عليهم بصحاف من ذهب يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين اللهم بارك في صوتك. وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها وأنتم فيها وتلك الجنة التي أورثتموها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وتلك الجنة التي أورثتموها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون الله الله ما شاء الله. لكم فيها فاكهة كثيرة ما شاء الله. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون الله ما شاء الله ما شاء الله. لكم فيها فاكهة كثيرة منها إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون الله ما شاء الله. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون لا يفتر عنهم
وما ظلمناهم ولكن كانوا ظالمين ونادوا يا مالك ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك الله ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون الله لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجوهم بلى أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجوهم أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجوهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون صدق الله العظيم.